السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس بصحة جيدة. راكم توحشتكم بزاف بزاف. كيما عودتكم فيديو جديد، يوم جديد، نتمنى سعيد والكل ان شاء الله يكون مستفيد. اليوم راح ندير معاكم وصفه الغريبيه، ما كاش منا اللي ما يحبهاش، كبرنا عليها. الغريبيه لازم تحضر في المناسبات تاعنا، في الاعياد surtout. جبتها لك هنايا بطريقة تاع البنه تاع زمان بصح بلمسه عصريه. هذا ما كان. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا باش بديت، هنا بديت نحمص، لازم نحمصوا الفرينة تاعنا. حمصت هنا 3 كيلات تاع فرينه، حمصتهم ونخليهم يبردوا. كي يبردوا غربلتهم في الغربال ولا في الصفايه كبيرة لا عندكم. وهام لك المقادير. واش عندنا؟ عندنا كيله كاملة تاع السمن، انا استعملت مرجان. هاي ليك، راني وريت لكم باللي استعملت، درت 500 غرام، نحيت منها تقريبا واحد زوج مغارف كبار. وهنا عندي كيله كاملة تاع sucre glace، وعندي كيله تاع كاوكاو، هذا محمص ومرحي. شوفوا كيفاش رحيته، ماشي بزاف وماشي خشين، متوسط. وعندي 3 كيلات كاملين تاع الفرينة اللي قلت لكم حمصتها وغربلتها. تقدروا même تحمصوها فوق في المقله فوق النار وشنو عسوها برك. وهنايا مغرفه صغيرة تاع la vanille، وعندي رشه تاع الملح ومن بعد نوريها لكم درتها. هنا نبدا بالسمن هذاك اللي يكون على درجه حرارة الغرفة. لازم هنايا بالكو تروحوا تذوبوه، ما حاش تنجح معاكم الوصفة. نزيد لها هنا ال sucre glace والرشه تاع والمغرفه plutôt تاع la vanille، ونضربهم بال batteur كيما راكم تشوفوا. نضربوهم bien ونتحصلوا على قوام يكون كريمي يعني. لميت العجينة تاعي هاي ليك، وشوفوا القوام تاعها كيفاش داير، يعني متماسكة وشاده روحها en même temps طرية وما تلصقش في اليد تاعنا. هاي ليك، شوفوا القوام تاعها كيفاش جا وجات. الحلوة تاعي بعد ما طبعتها كامل، شوفوا ال quantité اللي جاتني الله يبارك، قطعت لي 70 حبه سوا. هاي اللي كان حطيتها في ال congélateur وخرجتها حوالي نص ساعة. شوفوا كيفاش شاده روحها واني شاد نلعب بها كيما حبيت. ومن بعد هنايا ندخلهم مباشرة لل four، يكون يعني déjà شعلناه من قبل. ماذا بكم ديروها من الفوق وتكون درجه حرارة تكون متوسطه هكا باش تاخذ الغريبيه تاعنا وقتها في الطياب. هذا ما كان. هنا طابت معايا، خرجتها، راح نرش عليها شوية تاع sucre glace هكا اختياري، هكا باش تعطينا نظره شابه الحلوة تاعنا. ومن بعد هنايا شوفوا استعملت ال noisette، قسمتها على زوج باش تعطيني شكل شباب. وهذه chocolat tartiné كانت عندي في الفريجيدير، يعني درتها في bain-marie. هاي اللي استعملت هذه المرجان، بنتها بزاف بزاف هايلة. هنا كانت برك chocolat tartiné كانت في الفريجيدير، على بها درتها في bain-marie. اذا كانت عندكم برا نتوما c'est pas la peine، يعني ديروها في bain-marie كيما درتها. حطيتها في la poche à douille هنا باش نخدم بها bien، parce que على قلت كيما شفتوا من قبل، هذاك الشكل اللي درتو تاع النجمة شوية صعيب، ما نقدرش ندير يعني شيكولا بالمغرف، ما تجينيش يعني الشكل تاعها شباب. هكذا يعني ساعدتني الخدمة ب la poche à douille هكذا. شوفوا هنا كيفاش راني نخدم، راني نعمر في النجيمات تاوعي ومن بعد نعاود نولي ليكم. هنا بعد ما درت ال chocolat tartiné تاعي في النجيمات تاعي، راح نحط هذوك زوج نصاص تاع ال noisettes هكا، درتهم واقفين هكا باش يعطونا شكل شباب كيما. و toujours la décoration تاع الحلوة تقعد اختياري، نتوما اللي اليكم الاختيار على حسب ال moule تاعكم، يعني واش راكم درتو الطابع تاعكم plutôt. تقدروا même ديروا كاوكاو يعني المرحي هذاك اللي بقى لكم، ديروه من الفوق، تندروه فوق الحلوة تاعكم وخلاص. هذا ما كان يعطيكم الشكل الجميل. هذه هي. نكمل الحبيبات تاوعي ومن بعد نعاود نولي ليكم.